فاتن، فما زواج ولا لا؟ لا لا، ما فماش زواج، هي قصة، هي خطبة. اي. انا قريت الفاتحه. وحدنا هنا عملنا cadenas فيها سامينا، ماك تعرف غاديك ياسر فما في les ponts يحطوا هذاك حرية باش نعملوا tatouage زوز، وهذاك هو باش يكون نتاع l'union تاعنا. انا سميتها une union، كايني تلاقي الارواح، زوز ارواح حبوا بعضهم بالحق intensément، ونحب انه الرابط ما بيناتنا ما يكونش contrat وانما يكون الحرية ويكون المحبه، وما نحبش نقول له لوح ال poubelle في يدك وجيب الخبز، نحب قلبي يدق ونعمل المكياج باللامي كي نشوف، والله نحب نلبس له هكا حاجات مزيانين كي نشوفوا، ما ديما كحلة محل حوايجي، يعني نحضر روحي نعمل rouge à lèvres، بالحق j'ai envie باش نحسك la fougue.